الدار تقعد لكم بزافين هاي قبل هاي فوق ايش تعمل؟ تزيق الفرز؟ لا يلا ليش بستنى؟ ليه انت مدغدغك تشتري دكان تبيع واعي؟ يا بابا قلت لك بديش اشتغل مثل المزكة بتطعمش كوبيس يا بابا عم بتسمى مخي فحم ماشي يا ايش اللوغة هاي بتسمى تاكل انا رايح عند بهاء بدكوا اشي من هناك وين وين انا ماخذ السياره اليوم قلت لك يا بالصبح انت راجع وين رايح عند جورج ابوه جورج هو يجي يا اخي انت ايش لك انا قلت لك اني ماخذ السياره اليوم صح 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 ايش مدوله خلاص انت ضلكش تهز الطاوله خوتوني شو انا قاعد مدرسه خد السياره ورجع الثمن عن جد عن جد دايمي عم الراية كمل أكلك صح؟ بجنن بنطلونه عجبك كيف لابس ابنك؟ مخلوش حكي بالحارة عليه خلص بكفي فرس مخليش حدا يحكي عليه بالحارة أخوك هذا بس حتى حمو قلبه طالع لابو بس حتى حمو قلبه جنير أبو هيك خنتي الداح ما مرت نتي الداح مو باين عليه دساس حد يقول له حاجة الداح ايه صافي انت دا ايه المغزى منه دا ايه الصنف الزفت دا اللي جاي منه دا الصحة حمو اللي طالع لابو الصحة حمو اللي جنر ابو ايه الافعى واني دا ايه ابن القرسان دا استخابة تعود لا تعود زاني ما؟ كان أسألت فخد عزوف كان اسنو راك ندبر إم لو ترجيش بالنوخ تلاخ كان اس כנס, כנס, תרגיש חופשי. סליחה, סליחה. לא משנים כאן. רק שולחים תמונות לא שלהם, נכון?
عشان اربع ها ما الشمس الخا بخلال اسمي اليكس ميمود متى تامر אבל עוד דומה לקצת. אל תגיד שלא. הרבה, למה קצת? אתה אף פעם לא עשית את זה? לא. אתה מחוץ לארון? מה קשור? אני גם לא יוצא הרבה לפגישות. כן, אני מבין אותך. אם אפשר הייתי אומר מזמן. לא קל לעשות מעצמך מישהו אחר. אני בדיוק כמוך. למה אתה חושב אנחנו נפגשים כאן? למה? באנו לילות. אף אחד לא הכנס, נכון? מה השנים פה? במסדרון, בחוץ, הכל בסדר? כן, כן, אני תכף חוזר. אז בואו אני אלווה אותך. לא, לא צריך, לא. אני גם קשר לאבא שלי, לא עניתי לו מקודם. כולה דקה, אני חוזר. بعده بيردش اتصل صاحبه وين انت بتردش ضلم لخيه جوعان رد وين كنت لهلا بسأل جاوب
هلا. حدا نعمل لك اشي؟ لازم اقول لكم اشي. انا بدي اتعلم رقص مش بس موسيقى، بشرب كمان. واول بوسه الي كانت مع شاب، والثاني والثالث. ايش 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 هالقرف؟ ايش شارب انت ولا حمار؟ وين كنت لهلا يابا؟ فيش ايش تقول؟ ايش بده يقول؟ ايش هالمسخره؟ ايش بتحب تنتك؟ سامع ابنك؟ ايش كنت اقول لك انا؟ انت اخوي انت؟ ليش انت امتى شفتني اخوك؟ ايش؟ بهتمش فيك؟ بخافش عليك؟ بخليش حدا يحكي عنك بالحارة، ولا حدا كيف تمشي كيف تلبس كيف تطلع كيف بتروح. قلت لي مش اخوك انت اللي مش اخوي. بس انت وياه. هذا جزاتي. كل اللي عملته عشانكم هاي تربيتي. يابا انا هيك بقدرش اكون غير هيك. سألك عيني تجاوب. كيف اخوك يمشي بالشارع؟ ايش يحكوا عليه الناس؟ ايش ناقصه؟ هيك امك ربطك، هيك انا ربيتك. يابا انا مالي ومال الناس، انا عايش عشانهم. الناس بيهموك اكثر مني من ابنك. هاي مش عاداتنا، احنا مش هيك. احنا هيك، انا هيك، كل حياتي هيك. بس انت قررت ما تشوفش الاشي. قوم قوم روح عوطة. روح بس يابا. قوم اقلع روح عوطة. روح